أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم. ما شاء الله ما شاء الله. فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات ما شاء الله ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سبحان الله ما شاء الله. وعملوا الصالحات لهم جنات